شفتوا انا وقت قلت لكم انه حتطلع هيدي الشغلة كلها fake ب fake وكذب بكذب، كله قعد يسبني وقعد ما بعرف شو ما بعرف شو، مثل الشاطرة طلعت وقالت انه ما في شي. ليه؟ لانه خلص هن عملوا البلبلة تبع الشوكليت المعفن تبعهم، وخلص هي اللي كان بدها اياه ست الحسن، المجرصة اللي بتجرس عائلتها وبيتها. لك لعولي نفس اثنينهم صراحة. تفه. بعتذر من جمهوري، بعتذر من زوجي على الفيديوهات اللي نزلت قبل كم يوم. أنا كنت متضايقة كتير، تمام، وما كان لازم هذا الشيء ينزل على ال social media. أنا وزوجي بلشنا هالإمبراطورية مع بعض من الصفر، كل اثنين بيصير بينهم مشاكل. بعتذر من جمهوري، بعتذر من زوجي على الفيديوهات اللي نزلت قبل كم يوم. أنا كنت متضايقة كتير، تمام، وما كان لازم هذا الشيء ينزل على ال social media. أنا وزوجي بلشنا هالإمبراطورية مع بعض من الصفر، بنينا هال products وكل شيء مع بعض من الصفر. عمرنا ما أذينا بني آدم، وعمره ما نزل منتج لإلنا سيء، وعمرنا ما أخذنا من حدا ولا أي شيء. نحن بلشنا من الصفر ووصلنا لهون. لما أنا حكيت في لحظة عصبية وانهيار على ال products تبعنا، بس أنا عدت الكلام اللي كانت تحكي مذيعة من المذيعات في برنامجها، بس عشان أضايق جوزي، لأني أنا كنت متضايقة. اعذروني جميعا، وأنا ما وجهت أي إساءة لأي شخص كان موجود على ال social media، والأسماء اللي انذكرت هم أشخاص مش على ال social media. بحبكم كتير، تحياتي.